السلام عليكم المشاهدين ديالي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ عواشركم مبروكه بالصحيحه والسلامه. شكرا المشاهدين شجاعتكم ليا لا لي خطيكم. انتم البنات، جبت لكم واحد الوصفه اللي هي رائعه وجميله للشعر، اللي طبيعيه. غادي نديروها الشعر ديالكم، اللي شي حاجه اللي مفيده، اللي الام ديالي الله يرحمها كانت كديرها لينا لشعرنا ملي كنا صغار. وصفه طبيعيه للشعر، ما كتخلي الشعر يطيح ومزيانه حتى اللي كتكون عنده القشره في الشعر ديالو، والجلده ديالو كتكون كضرو الجلده ديال الشعر ديالو. واحد الوصفه اللي رائعه البنات. هانتوما راه جبت لكم واحد الوصفه اللي غادي نوريكم دابا. عندي هنا الشيح. هانتوما البنات راه عندي دابا، ما تعكزوش دابا، خصكم تجريو تمشيو ديروها. شي حاجه اللي طبيعيه تدوا شعركم، حيت بنادم كيدير غير الصباغه وكيدير غير داكشي هذا طبيعي، حاجه طبيعيه. يعني الشيح راه معروف ما كيخليش الشعر يطيح، هو الشيح. عندنا هنا سميتو ورق السيدر. ورق السيدر كاين اللي كيقول لي الورق ديال النبق، هو الورق ديال النبق، ورق ديال السيدر هو. باش تعرفوا، راه ما بغيتش نوريكم الطحون، بغيت نوريكم الورق باش الا شفتوه تعرفوه. ورق. عندنا هنا العرعار. انا كنوريكم دابا كلشي. ما تعكزوش هاد الوصفه، راه جميله للشعر، زوينه بزاف. يعني الام ديالنا الله يرحمها كانت كديرها لينا، كان الشعر ديالنا غزال. هانتوما المشاهدين، انا كنخليت هادشي هكا يعني باش تعرفوا بني تشوفوا هذا العرعار. يعني راه ما حتى مشيتي عنده غتلقيه. عندي هنا هذا سميتو الريحان، ها هو حتى هو. مبغيتش ندقو نوري لكم، بغيت نوري لكم هكا الريحان. ها هو. عندي هنا السانوش، الحبه السوداء. شي عندي شويه د الحبه السوداء. يعني راه كاينه الحره وكاينه هذه دابا هذيك سميتها الحبه السوداء الحره، اللي يعني مزيانه للشعر، ما كتخليش الشعر يطيح. وصفه جميله للشعر. نتوما البنات يلا جريو دابا، جريو ما تعكزوش. دابا خصكم ديروها في هاد العواشر هادي. دابا غادي نطحنوها وغادي نرجع معكم. بعد ما طحنت سميتو، طحنت كل حاجه بوحديتها. سميت لكم دابا غادي نغربل هذا الشيء. نبداو باش نغربلو. انا راه وريتكم، ما نقول لكم عاود لا تنساو، نقول لكم شنو هو العرعار هذا. دابا شويه نغربلو. هاد الوصفه البنات غير جربوها وما تندموش عليها، وصفه رائعه. هنا عندنا هنا ورق السيدر، حتى هو ما غاديش ندير فيه بزاف حيت غندير انا وبنتي. عندي هنا الشيح، ندير فيه هكا غير القياس اللي غادي ندير. كله نغربلوه. غادي ندير دابا الريحان. اللي بغى يدير الحنه، اللي ما كيديرش الصباغه لشعرو بغى يدير الحنه، ممكن يدير الحنه، كتجي مع الحنه عاوتاني مزيان. دابا انا ما درتش الحنه،
درت غير العشوب صافي. اللي ما بغاش يدير الحنه، اللي بغا يدير الحنه راه مزيانه. ندير شويه ديال سميتو ديال الحبه السوداء تا ونغربلو شويه. يعني صافي غربلنا شويه صافي. ما نساو حتى حاجه. زيد شويه ديال العرعار صافي. دابا غادي نخلطو سميتو. دابا عندي هنا سميتو هاد الكاس فيه العرعار، ماشي العرعار، الزعتر. درت الزعتر هنا طبختو هو باش غادي نخلط باش نخلط هاد العشوب هادو بالزعتر. عارفين الزعتر دابا كيصلح للشعر مزيان. ودابا راه غليتو وغادي نخلط به هاد الوصفه هادي. بسم الله. وصفه طبيعيه ومزيانه للشعر، وهادشي اللي كانت الوالده ديالنا هي اللي كانت كدير لنا بحال هكا. الله يرحمها مسكينه، كانت كدير لنا الوصفه هذه. دلكوها مزيان. وعرفتي الا بغيتو تخلوه شويه مرقد، انا حيت ما درتش سميتو غادي ندير شويه ديال خليوه يشرب واحد تقريبا واحد نص ساعه. خليوه يطلق مزيان يشرب بعدياتو. اللي بغى يدير شويه القرنفل حتى هو يديرو. يعني الا هذا ما بغاش يطحنو يغليه نيت مع الزعتر ويخلط بيه الحنه. ايوا نتوما خوتي خواتاتي دعموني وشجعوني، اشتركوا معايا في القناه، ديروا اشتراك وفعلوا الجرس وديروا الاعجاب ويبقى يوصلكم ديما جديد. شجعوني، نعطيكم الوصفات شهيوات خوتي خواتاتي داخل المغرب وخارج المغرب. القناه ديالي محتاجه للدعم ديالكم. وغادي ترحموا عليا على الوصفه هذه اللي وريتكم دابا طبيعيه غديروها للشعر. اللي بغى يخليها في شعرو ليله كامله يخليها، ويعني اللي بغى يديرها ويمشي للحمام واحد 3 سوايع ولا هذا يغسلها ماشي مشكل. المهم وصفه كيفاش كتولي بلا حنه حتى شي حاجه اللي درتها بلا حنه. واللي بغى يدير الحنه يدير الحنه. انا الحنه شويه كتنشف ليا شعري، داكشي علاش ما درتهاش. غادي نزيد فيها واحد شويه ديال سميتو ملي بغي نديرها فيها واحد شويه ديال الماء ورد حيت ما درتش فيها. ندير شويه ديال الماء الورد. فاش كتولي راه كتولي بحال الحنه. يلا ديروا لايك وما تكزوش عليا. دابا انا غادي نديرها لشعري ونديرها لبنتي. انا راه ما غنشاركش معكم شي وصفه اللي ما كنديرهاش، ما غاديش نشاركها مع خواتاتي. غادي ندير الوصفه اللي كندير انا لشعري وكندير لبنتي هي اللي غادي نشارك معكم. ما غاديش ندير شي حاجه اللي ما مجرباهاش وما عنديش عليها تجربه، ما غاديش نديرها.